هاد l'émission ما تمشيش بلا les invités. Directement المدير العام لقناة الجزائرية وان السيد توفيق بدني، مرحبا بك معنا. سوف نثبت لكم في قادم الأيام أن الجزائرية وان ستبقى وان. وحنا ال but تاعنا تانيك نمدو l'image شابه تانيك الجزائريه، لازم نطلعوا ال niveau toujours. C'est une production 100% الجزائريه. Créer un concept يعني اللي ماشي مدارين نشوفوه، c'est un concept اللي فيه بزاف les plateaux. راكم واجدين ولا لا؟ لا راكم حابين تشوفوا la surprise؟